السلام عليكم اخوتي، هاني كلشي مزيان. هذه في خاطر كاع الناس اللي عنده R50. هيا كما كتشوفوا معنا. فيها ماكينة بيكان. خاطر كاع اللي عندهم بو اكرا. يلا السلام عليكم.